السلام عليكم اخوتي السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا على الاشتراك ديالكم في القناة. اليوم عندنا درس جديد، سيركوي دو روفرواديسمون. سيركوي دو روفرواديسمون هو سيستيم ديال التبريد ديال السيارات. ضروري اي سيارة غتلقى عندها سيستيم ديال التبريد. ضروري السيارة فاش كتسخن خاصها السيستم ديال الروفرواديسمون. الروفرواديسمون بحال قلتي كيبرد الماء ديال السيارة، وكيبرد السيارة فاش كطلع ليها طومبيراتور. فاش كيطلع ليها طومبيراتور ديال الموتور، سيركوي دو روفرواديسمون كيهبط ديك الطومبيراتور. وغنشوفو لا فونكسيون جلوبال ديالو و لي كومبوزون مناش كيتكون سيركوي دو روفرواديسمون، وكل اورغان غنشوفو لي كومبوزون ديالو و الرول ديالو ان شاء الله. سيركوي لا فونكسيون جلوبال ديال السيركوي دو ريفرواديسمون، تنعطيو لينيرجي تيرميك فاريابل، تعطينا هو انرجي تيرميك ريغولي، تكون واحد الطاقة حرارية عليا، وهو تعطينا واحد الطاقة حرارية متوسطة، ما هي باردة بزاف ما هي سخونة بزاف. وكنستافدو منو حتى الشوفوج ديال لابيتاكل، السخونية ديال لابيتاكل تيعطيو لينيرجي ميكانيك، وكنعطيو لينيرجي الكتريك، وكنعطيو الفلويد ديال الرفرواديسمون هو لونتيجين، وكنعطي لو امبيونط هو اللي تكون في السيارة داخل. هو لا فونكسيون جلوبال ديالو ريغلي لا طومبيراتور موتور اي ريشوفي لابيتاكل، كيبرد لا طومبيراتور ديال الموتور وكيسخن لابيتاكل. غنشوفو دابا لي كومبوزون ديال السيستيم سيركوي دو رفرواديسمون. عندنا سيركوي دو لي كومبوزون مناش كيتكون لي السيركوي دو رفرواديسمون. عندنا ان بومبا او، بومبا ديال الماء، جوج رادياتور، ثلاثة تيرموستا، ربعة الفاز ديكسبونسيال اللي كتكون فيها كنخوي فيها لونتيجين، خمسة لايروتيرم دابيتاكل الشوفاج، ستة بوشون ديكسبونسيون هو البوشون ديال لافاز ديكسبونسيون، سبعة لي ديريت هما اللي كيكون فيه الماء كيمشي الرادياتور كيعاود يدخل الموتور، لي ديريت لي كانال ديال الماء. هادو هما لي كومبوزون. عندك ان بومبا او، جوج رادياتور، ثلاثة تيرموستا، ربعة فاز ديكسبونسيون، خمسة لايروتيرم دابيتاكل، ستة بوشون ديكسبونسيون، سبعة لا ديريت. لي ديريت هما اللي تيكون يتنقل فيهم الماء من البارد للسخون، ومن السخون للبارد عاوتاني. غنشوفو دابا لا بومبا اون. لا بومبا اون entraînée le plus souvent par la courroie. La pompe à eau a pour rôle de faire circuler le liquide refroidissement. لا بومبا اون غير كدور اخوتي الماء ديال الرفرواديسمون، غير كدور الماء كتاكسيليري الماء. La pompe à eau est composée d'un carter circulaire et d'une roue ازيليت. واحد الكارتير ومع بولي، وكيكون في واحد ازيليت هما تيأكسيليو الماء. لا بومبا اون كتبدل مع لا كوروا ديال لاكسيسوار، مع الكوروا يا اما داكسيسوار ديستريبيسيون مع كتبدل معاه. الا كنتي عاوتاني غتبدل لا كوروا كانت فيها كتونطري لا بومبا اون غتبدل مع حتى لا بومبا اون تا هي. هادو هما لي تيب ديالها، اما كتلقاها بحال هكا في هاد الشكل، ولا كتلقاها في هاد الشكل الاخر اللي فيها بود. لي تيب ديال لي جوان ديال لا بومبا او، عندك اما تيكون جوان الاستومير اون الاستومير، ولا تيكون جوان بلا تيكون عادي، ولا تيكون برودوي ديتونشيتي ليكيد، ولا نديرو ليها كوليرانز لاكول. هادو هما لي تيب ديال لي جوان دي بواتي: جوان اون الاستومير، جوان بلا، برودوي ديتونشيتي ليكيد. غنشوفو دابا التيرموستا، لي كومبوزون ديال التيرموستا. عندك ان كابسول دو سير، دو تيج دو بوسي، ثلاثة ترو دو فويت، ربعة روسور، خمسة فيغ الرادياتور
فاش كتجي ديك الماء فيغ رادياتور، لو ديريت، كلابي، كور. هادي هي الترموستا. الا سخنات اخوتي، فاش كتطلق الماء كطلع عليها عندها واحد السخونيه محدده، كتصل ل 80 90 عاد كتحل. الا ما طلعتش لها السخونيه اخوتي ما غاديش تحل، ما غاديش دوز الماء، غيبقى ديك الساعه الموتور يسخن. واللي من العواقب ديال الترموستا، الا كانت مثلا خاسره ما كتحلش الطومبيراتور ديال الموتور، كطلع ليه السخونيه ديك الساعه، كطلع السخونيه ديال الموتور. نشوفو دابا الرادياتور الغول ديالو. Il permet d'évacuer la chaleur du liquide de refroidissement grâce à un courant d'air en contact avec le métal. آه، الرادياتور هو تيافاكيي ديك الليكيد ريفرويد كيجي سخون، كيبردو هو مع الفونتيلاتور. تيكون الرادياتور بارد، كتاكسيدير الفونتيلاتور باش كتهود ديك لا شالور، البرودية ديال تهود السخونية تاع الماء تيولي بارد، كيعاود يدخل الموتور. نشوفو عاوتاني لا فاز ديكسبانسيون. La vase d'expansion assure une réserve de liquide de refroidissement et compense les variations de niveau selon la température du liquide. La vase d'expansion هي الريزيرف ديال الليكيد refroidissement، هي بحال الريزيرف فيها المينو والماكسي، وكتكون في واحد النيفو سولون لا تمبيراتور ديال الليكيد. هي خاصك تعمرها النص والنص يبقى لا بريسيون. ما بين المينو والماكسي خاصك تعمر ما بين المينو والماكسي، وداك هداك اللي تيبقى خاوي، النيفو اللي تيبقى فيه خاوي هي ديال لا بريسيون. وإلا كانت الطومبيراتور ديالها سخونة خوتي ما تحلوهاش، حيتاش إلا حليتوها تقدر تفرقع، هي كتكون فيها لا بريسيون. إلا كانت سخونة تخليوها تتبرد عاد تحلوها ديك الساعة. كتكون واحد السوباب ديال السيكوريتي في البوشون. il permet de limiter la pression dans le circuit de refroidissement. إلا طلعت لا بريسيون خوتي كاين واحد الكلابي كيشيشي داك لا بريسيون. ها هو خوتي تيتكون البوشون، رسول دو كلابي دو بريسيون، رسول دو كلابي دو ديبريسيون، جوان ديتونسيتي، كور دو سوباب، كلابي دو بريسيون، كلابي دو ديبريسيون. هادو هما لي كومبوزون ديال السوباب دو سيكوريتي اللي تيكونو خوتي في البوشون ديال الفاز ديكسبانسيون. نشوفو دابا موتور فونتيلاتور. activer le refroidissement des liquides réfrigérants par l'aspiration de l'air à travers le faisceau de radiateur. الفونتيلاتور اخوتي كتبرد داك الليكيد ديال الرفرواديسمون بار لاسبيراسيون ديال l'air، كيجي هداك l'air من برا، مع كتكون الطوموبيل ديك الساعة ماكسيليريا غادا، كيجي هداك l'air، هي كتدخلو الرادياتور باش ديك التمبيراتور تهبط، كتبرد الرادياتور باش التمبيراتور تعود. تيرمو كونتاكت اخوتي ها هو في الصورة الثانية الكحلة. تيكون في الرادياتور، باش الا طلعت السخونية تاع الماء، كتاكتيفي التيرمو كونتاكت، تي انديكي الفونتيلاتور باش تبرد الماء اللي كاين في الرادياتور. هادي الشيما ديال لا فونكسيون ديال السيستيم دو ريفرواديسمون. كتجي لينيرجي تيرميك فاريابل كيكومونيكي افيك لا شالور، و بارفوا ديال سيلندر اللي تكونوا فيهم الماء فاش كيبردو الكيلاس. الكاناليزاسيون بيرميتر لو باساج دي ليكيد، كاناليزاسيون كيدوزو الليكيد ديال الريفرواديسمون. البومبا كتاكسيليري لي ليكيد. التيرموستا كتغير لا سيركيلاسيون، الا سخنات كتحل وإلا كانت بارده كتسد. الفونتيلاتور كتاكسيليري. الرادياتور كيشونجي لي كالوري داير، الا كانوا سخان، الا كان جا سخون كيبردو. هذا خوتي هو الدرس ديال اليوم بسالة ديال الرفرواديسمون. ان شاء الله اشتركوا في القناة وغيصيلكم من جديد ان شاء الله. كاينين دروس جداد ان شاء الله غيوصلوكم ان شاء الله. اشتركوا في القناة ودعمونا بلايك وجيم، وان شاء الله يكون جديد. شكرا اخوتي والى اللقاء.